بيضاء كيف حبكم يداوى بيضاء إلي بيضاء بيضاء كيف حبكم يداوى بيضاء إلي بيضاء بالمغرب بالدار البيضاء بجولة بالضيوف بحكايتهم بقناة تيلي ماروك بضوا مع محمد المغاري اللي معروف مومو ديال بولفار. مرحبا به ومرحبا بكم. سي مومو ولا سي محمد مغاري ولا شنو نقول لك دابا مومو ولا سي محمد ولا شنو مومو علاش سميتك مومو بعدا؟ مومو ملي كنت كندير لي كولوني دو فاكونس كنت انيماتور وكان الدراري الصغار كيسموني مومو وبقيت. زاديتي كلاني؟ نعم 72 شحال عندك؟ 25 جانفي 72. دابا شحال عندك؟ قولي 46 اون فا دير. بابا دو في الكبيره عندها ايناس عندها 14 عام واللي عندها 4 سنين. تري بيان. دونك ليكول بريمير ديالك شنو سميتها؟ ابي عينان ولا ابو عينان في شارع موسى بن نصير ولا زنقة موسى بن نصير في كارتي غوتي. نمشيو نشوفوا دابا المدرسه الابتدائيه ابي عينان ديال السي مومو ونلحقوا من بعد نشوفوا نكملوا الحوار ديالنا. كيف كان مومو فين كان صغير؟ ظريف قبيح؟ كنا ظريفين وقباح زعما على حسب مي اللي مزيان في هاد المدارس بحال هكا سي كو كاع الدراري ولا الدرب قراو هنا. اوكي. كان بروكسيميتي قريبه. كان سي ليكول ديال الكارتي ما كانوش لي زيكول بريفي دونك كلشي كيقرا عند المخزن سوا لي غيش سوا لي بوغ سوا دونك دربنا كامل كان هنايا افيك كيلكو كارتي وزالونتور بحال الدراري ديال بلاص فيردان ولا ديال لا غي لوزيتانيا لا سيبيل هذوك كلهم حتى هما كانوا كيقراو هنايا وكنا كنضربوا معاهم مره حنا زعما دربنا هذا هما اللي جايين معانا كيجيو يتكشوا معنا وحنا كنتعرضوا لهم كنشير عليهم بالحجر كنا كنلعبوا الحرب. اوكي. وزدين يفريو داكشي المهم ديال شنو اللي سوفينير اللي عندك في هذه المدرسه؟ جون كارد ان تري بون سوفونير زعما تحملت مره واحده وقع الابتدائي الاول. علاش؟ باقي نعقل الطابلو ديال 9 جدول الضرب ما كنتيش حافظه؟ ما كنتش حافظه هو السهل الاول زعما فهمتي هو اللي كان نورمالمون المهم. كنتي كتقرا مزيان؟ كنت كنقرا مزيان جيتي توجور مع لي 3 بروميي نورمالمون. كاريمون تري بيان. لا جيتي توجور البريمير ما كاين حتى مشكل راه من بعد عاد من بعد البريمير سيتي جون كارد ان تري بون سوفونير اون بليس كنت قريت شويه في لا ماتيرنيل كاين هنايا في غوتينيت كاين واحد ليكول كانت سميتها شاتوبريون في لاغون شاتوبريون. اوكي. وفي التسميه ديال زناقيد غوتي كاملين فرنساويين زعما فهمتيني اي كومبري هذه المدرسه هذه حيت هذه المدرسه هذه النصارى اللي بناوها كانت سميتها غابرييل روك. تري بيان. سا سي اون انفورماسيون للناس ديال غوتي اللي ما عارفينهاش مي كانت سميتها غابرييل روك. وكنت رجعتي شبونس للمدرسه من بعد؟ رجعت ديما كنرجع لدابا نيت باقي كندوز زعما دربنا الدراري داكشي. ملي رجعت للمدرسه هذه واحد 15 عام واحد المره دخلت عند المدير حيت كانوا عندي واحد 4000 كتاب ديال الدراري الصغار وكنت باغي نعطيهم للمدرسه اللي يحلوا الكتابه. 4000 سيتي بيبليوتيك كي فيرمي فهمتيني دونك كانوا خصهم يفالي كيس دو باراج دي ليفر دونك جو لي ريكوبيري
وجيت عنده قلت له زعما الا بغيتو راه تحلوا الكتابه قال لي تعطيو 4000 عن دون وي بدا قال لي لا خصك دير رساله لوزاره التربيه الوطنيه ورساله للمندوبيه ديال التربيه الوطنيه قلت له هما غير خايفين جوبونس. ولكن بون ريزولتا دي كورس عطيناهم بلاصه اخرى سيتي با بور حيت واحد الوقيته الناس جايين باغيين يعطيو خذ ومن بعد انت دير رساله ولا كتب داكشي اللي بغيتي الناس زعما اون ديكوراج دي فوا لي جون بور دوني وداكشي غنمشيو نرجعوا نديرو لابالات في لافاتور ومن بعد نمشيو للريستورون ناكلو اون ميم طون تعاود لينا 18 عام اشنو درتي من بعد اتو دو سويت. الباك خديتيه؟ لا لا ما خديتش الباك علاش؟ ما جي با فولي فينير جي با فولي لافوار فا سي ان شوا بغيتيش لا ما بغيتش علاش؟ قريت زعما دونك نيفو باك غير ما نمشيش ندوز امتحانات ما بغيتيش كاع لا سي ان شوا علاش؟ ما je pouvais l'avoir, ça c'est pas un problème, mais j'ai décidé de ne pas le passer. ما دوزتيش؟ J'étais dégoûté par le système éducatif en général, فهمتيني حيت وصلت لواحد الوقيته فهمتيني جو مونيي مي ان بوين ما يمكنش حيت الحمد لله قرينا شويه د لونجلي في دار امريكا قرينا دونك هارب عليهم شويه في لونجلي هارب عليهم شويه في الفرنساويه. Du coup, je m'ennuyais. Le maths aux sciences qui me plaît, la philo, ça ne m'a pas beaucoup intéressé non plus. Donc, واحد الوقيته قلت بارك. ديجا انا كنت في الصيف وفي العطلات كنت كنخدم. اول خدمه خدمتي؟ لا كنخدم كنت ديما كنخدم يعني زعما في الصيف اول خدمه شوف غير لادوليسونس بديت كنخدم مع لي زانجيسون وداكشي كانوا ديك الساعه كانوا عزيز باغاليل كان ديدي هابيتون الله يرحمه حتى هو هادو كاملين كنت كنخدم معاهم لي ويكاند حيت كانوا كيديروا لي سواري داكشي دونك جو كومونسي ا توشي ان بو او سون وداكشي علموني شويه دونك كنت كندير لو سون كندير شويه ليكليراج وداكشي مره في الصيف كنمشي لاكادير ولا هذا ولا كنخدم في لي زوطيل معاهم دونك جافي مون ارجون دو بوش. وفي الاول فين يلاه وليتي في الجمعيه كنتي سالاريي؟ كنت سالاري شحال كانوا يعطوك في بروميي سالير؟ الا جيتي سور 30 ans ولا هذا راه بلوس كو 30 ans 32 ans راه بديت من 1500 درهم وبقيت طالع زعما دونك في او ديبي سيتي جوست 1500 درهم 1500 درهم بحال كاع المغاربه بغي سيتي 3000 4000 5000 وهذا دونك مي بون سا ريست دي سالير ريزونابل زعما اون سي جامي تقد تعيش ب 1500 كما تقد ما تعيش ب 4 مليون في الشهر ولا 5 مليون في الشهر على حسب بنادم كيمشي على قدو هادشي اللي شويه مزيان في المغرب سكو راه تقدي ضربي زلافه د الحريره وخبزه راك تعشيتي كيما تو بو الي مونجي فهمتي تعشي في ريستورون ب 1500 درهم ولا 2000 درهم اللي كيربح واحد في الشهر كتقدي تعشي بها. لا باغ اكزومبل لا سونتي الا مرضتي ولا هذا ما كايناش اسيغونس ما كاينش جافي une mutuelle شحال هادي من بعد maintenant non j'ai pas de mutuelle j'ai pas d'assurance j'ai pas en plus comme je suis déjà j'ai des antécédents donc ta assurance ما كتقبل تاخذ les gens qui ont des antécédents. علاش شنو هي الاول؟ القلب انا je suis cardiaque donc je fais un infarctus en 2008 donc voilà. هي الوحيده اللي طرات لك؟ المهم كاين شي دخلات وخرجات في السبيطارات الحمد لله اليوم صافا الصحه دابا الحمد لله انا صافا الحمد لله سيدنا تكلف بيا اي بي je me suis fait opérer en France l'année. Une petite déclaration pour Sa Majesté? Ouais, sincèrement, je crois que c'est vraiment quelqu'un de bien, qui a fait énormément de bien au Maroc. D'accord. Je suis très pragmatique, on est 40 millions quand même, c'est un pays à gérer, j'ai 46 ans, ça veut dire que j'ai vécu tout le règne de Sa Majesté et je vois comment le Maroc évolue. Bien sûr, je ne dis pas que c'est parfait ou un truc comme ça, mais il a fait un travail énorme pour le Maroc. Et il a mon respect depuis toujours et il l'aura pour toujours et ma reconnaissance en plus. كل مكان هو؟ لا كنا ما نكونش هنا زعما با دو سوسي c'était assez grave زعما ce que j'avais donc j'aime pas en parler mais bon puisqu'on est tranquille là donc d'abord on est cool. Voilà donc non il y a pas de raison moi
خير عمري ما ننسى زعما سي با ان بروبليم سي با اون كيستيون دو كيفاش طرات؟ سي اون كيستيون كنتي في كلينيك و شنو طرا اكزاكتومون عاودني. لا با سوسي جي ايتي هوسبيتاليزي خرجت من السبيطار عيط عليا بالليل قال لي عيط لك سيدنا في التليفون؟ عيط لي في التليفون قالوا لي مريض قلت له هي صافي ابري صيفط لي سون ميدسان بيرسونيل للدار 3 ايام من بعد كنت في فرنسا جو فيزي اوبيري كوا دونك المهم ان توكا il m'a sauvé la vie et ça فهمتيني جو فوا غراندير مي في فهمتيني بحال هذا الشيء هذا ما فهمتي سورتو كو j'ai pas eu besoin de demander فهمتيني j'ai énormément de fierté. لي بارون كيف كانت كنتي صغير؟ كنت بخير الوالده الله يرحمها المهم دابا ماتوا بجوج الله يرحمهم بجوج كانت علاقه مزيانه زعما الله عمرها دار بجوج الله عمرها دار ما عمر شي واحد فينا ما كل العصا داكشي ديال السلاح داكشي ما كانوش كيضربوك لا والو؟ اوكي كنت كناكل تقميعه مره داكور مي سيتي سورتو في لي بوندون لي ديسكور ديال الحسن الثاني الله يرحمه ملي كيكون كيخطب خصك في الدار فهمتي كنت صغير انا كندوي فهمتي باف سكوت خصهم يسمعوا الخطاب. لا سيتي ريليجيو براتيكمون nous on comprenait pas on était petits donc mais c'est les seuls moments زعما اللي بقاو ليا في راسي ديك التقرميعات ديال الخطبه كوم لي ازماتيك دونك سا سي كومبليكي اي بي فوالا. وشنو لي سوفونير اللي عندك مع لي بارون؟ الوالده الضحك دو فري؟ قشاش بيا فهمتيني الشدان عندما الشدان وج بونس هذاك الشدان شديته من عندها هي تري بيان. الوالد اول مره شدني كان كمي جيتي جون جوي 15 ولا ما عرفتش شنو فهمتيني وشاد كارو في الدرب جيني دخان وانا نلقى الوالد الله يرحمه خرج لي من وسط الدخان فهمتي سا سي ان سوفينير هوريبل زعما لا باسكو سي كنت كتكمي بالطبيعه كنا ديك الساعه ونيتي ادوليسون ولكن هذيك ليماج ديال الوالد واقف مشي يشري الخبز فهمتيني باقي نعقل شاد باريزيانا ولا ما عرفتش خرج لي من وسط الدخان بحال شي جن فهمتيني سا ما تروماتيزي علاش حيت باسكو جافي بيغ دو ديسيفوار تو سي هذيك اي دو كو فهمتيني ما قال لي ما هضرش معايا ما قال لك والو شافك ما عمرو ما جبد معايا ديك الهضره هما كيميكو دخل للدار قال الوالد الله يرحمه قال لها مبروك قلت له شنو؟ قال لي ولدك ياكمي نسيتو زعما فهمتيني ما عمرو ما عاود جبد معايا ديك الهضره وكانوا فرحانين بك في قرايتك في يعني كيف صافا الحمد لله صافا الوالده الله يرحمها حتى هي لو في بوندون ليديسيون ديال البولوار كانت كتكون تري بيان جي ان رابور تري بارتيكولير جافي ان رابور تري بارتيكولير كانت كتساندك على الكيدي مور وي شحال وكلات ديال لي ميوزيسيان شحال البيبات عندها شحال كسعيد كسكسو في البيرو داكشي لا موكله الموسيقيه د كازا زعما الله يرحمها نو جو بونس كو بوكو دو ميوزيسيان اون غارد ان تري تري بون سوفينير وكنت كنجيبها للبولوار كتجي ديما للبولوار وجافي انا شوي تري سوبرستيسيو وفي لي سوبرستيسيون كو جافي سيتي ابلي مون مير ديال البولوار ما كانش كتخرج شي نوطه ولا ما نعرفش كنعيط عليها كنقول لها راه نبداو كتقول لي الله يسهل ويسخر الله يطيب باف بسلامه فهمتيني وملي كنسالي كنعيط عليها نقول لها راه سالينا كانت كتجي للبولوار كتسالى حتى في لوج الموسيقيات كيدوروا هذاك الشيء سا ديرونجي با ما كنتش نو دي تو كتلعب لاسين كتجلس في لاسين عندها بلاصتها كلشي كيعرفها لا ما عرفتش بك التسعينات لما تساريت كيفاش كنت انيماتور جي ان ديبلوم ان بروفي دانيماسيون و ان بروفي دو ديريكتور دو سونتر دو فاكونس دو لوازير من فرنسا جي شديت دي سونتر في فرنسا وداك الشيء
كنت كنخدم في لو سود ديال لا فرونس. كنت كنخدم لي كونتينيرون في كندا ولي زيتازوني. دونك تساريت زعما تساريت مزيان. كنا كل عام كنديروا باريس كنديروا لندن كنديروا و هذيك سي لان دي ميتيي كو جي في بوندون با مال داني. جي اريتي 35 عام تقريبا حبست. ما بقاش عندي الجهد ديال درت الدراري الصغار لي زونفون دو 7 à 14 ans. من بعد درت لي زادوليسون دو 14 à 18 ans. ومن بعد حبست باسكو جافي بلو طون مع الخدمه وداك الشيء مع البولفار وهذا. من بعد وليت كنت ريجيسور في لافول ريجيسور جينيرال. من بعد جيتي شارجي دو لا بروغراماسيون سي. تما فين بدينا كانوا عندنا الفرق ديال المسرح. ومن بعد جاو لي كونسير. من تما بدات سامبل ليستوار ديال البولفار في التسعينات. من بارتي 94 ابوبري 94 حتى 99 درنا لو بروميير لا بروميير اديسيون ديال البولفار. وصافي ديك الساعه on a développé le projet où ça fait mais واحد الوقيته je ne pouvais plus faire autre chose. الجمعيه elle existe depuis très longtemps. غير حنا بدلنا لها السميه في 2005 ولا 2006 je me rappelle plus. Je crois que c'était 2005 بدلنا لها السميه. Mais sinon l'association elle existait avant. Elle existait avant et شدينا غروسو مودو depuis شدينا شكون اللي كان زعما حيت كانت قبل كان فيها غير الفرنساويين فهمتيني. ونقولوا نقدروا نقولوا جرينا عليهم وشدينا باسكو والدعم ديال الجمعيه منين جاكم من الفلوس؟ ما الدوله ما فاصون ما عمرنا عولنا عليها. ولكن اون توكا بعد لي 10 بروميير زاني 10 سنين الاولى ما فهمتيني ما عمرنا خدينا شويه بدات كتحسن المسائل. ولكن لا بروميير ايديسيون شوفي بوندون دي زاني سميتو المشاكل في ليزوتوريزاسيون الدعم ما كاينش. هذا ما نهضروش عليه. ولكن في هذا الاخر هذا يعني كاين السلطات بعدا كيعاونوا فهمتيني. البوليس كيوقفوا الولايه كيوقفوا العمالات كيوقفوا. خلاهم انهم شوفي ما عرفتش واش هي اون فولونتي دو ليطا جو بونس باش هادشي البلاد الثقافه في البلاد اون جينيرال تزيد شويه لقدام. باقي هي دي مونك مينيستير دو لا كولتور مثلا هذا باقي ناقصين. ولكن المهم كاين عاوتاني حاجه اخرى سي نوفيل جينيراسيون ديال الولاة والعمال وهذا اللي جاو جداد كي ليسبري بوكو بلوز اوفير كو القدام يزون هذاك ليسبري سيكوريتير ديال الا تجمع بنادم غتناينو الصداع. غادي نمشيو للحيوطه وماشي الحيوطه اللي بمعنى اخر. نوصلوا لسباغه باغا. عاود لنا الفكره ديال سباغه باغا. سباغه باغا دابا تقريبا 5 سنين وحنا ولا 6 سنين وحنا كنديروها. بدينا في لي زاباطوار. كنا الجمعيه ديالنا داخله في الكوليكتيف ديال لي زاباطوار مع 15 جمعيه تقريبا. وبدينا كنجيبوا الدراري اللي كيديروا شويه ستريتار لي زاباطوار. من تما الفكره تولدت تقريبا باش نديروا الحيوطه كبار. كريا فيستيفال ديال ستريتار هنا في الدار البيضاء. هو اللي باش بدينا كنديروا لي فريسك. كنديروا دي نجيبوا دي زارتيست من برا وداك الشيء المعروفين عالميا. دابا بغينا نمشيو نشوفوا دو كوا اون بار اكزاكتومون سباغا باغا كم الناس المشاهدين يفهموا كاسكو سي. فين تدينا؟ نبداو بواحد لا فريسك كوليكتيف كاينه في شارع المسيره. هي الاولى. ومن بعد نشوفوا لي فريسك اخرين. تقريبا عندنا دي فريسك في بزاف ديال لي كارتي في كازا. نشوفوا بلاص فيردان نشوفوا بلاص البير بروميير نشوفوا كاينين في شارع محمد الخامس. نخرجوا شويه الفن من لي موزي ومن لي غالري وداك الشيء. لان المغاربه ما عندهمش مع لي غالري بزاف. ما عندهمش لابيتود يمشي يدخل للغالري يشوف شنو واقع ولا يشوف لي طابلو ولا وتا لي موزي سي باغي. دونك حنا خرجنا لهم شويه سيون الا بغينا خرجنا الفن للشارع باش الناس حتى هما يتمتعوا. زعما يا با دو ريزون سي بيان يكونوا لي بانو بوبليسيتير الاشارات وداك الشيء. ولكن بعض المرات حتى تشوف شي حاجه اخرى زعما اون فريسك ما باغا تبيع لك والو. سي جوست دو لا بوتي سي جوست دو ليستيتيك اي سي حاجه مزيانه. Ça fait combien de temps? 2008. 2008. كانوا هنايا لي زونسيان كويزين كانوا كوزينات. دونك لي شومبر فرواد كان كلشي بالجليش الابيض لي هوت. دونك خصنا نرازيو كلشي ونعاودوا كلشي. دونك اون اي سور تقريبا 850 متر كاري.
اون سال بوليفالونت اللي كنديروا فيها لي كونسير وكنديروا فيها لي ورك شوب حيت كنديروا بزاف ديال الماستر كلاس الورشات لي زاتوليي دونك سوا لي ميوزيسيان سوا لي تكنيسيان سوا لي ميتيي ديال لا ميوزيك مثلا كنديروا دي فورماسيون سور لي دروا دوتور سور بزاف ديال المسائل اللي كيهموا الفنانه. بحال اخر فورماسيون درتو؟ اخر فورماسيون كانت الى ما خاطرنيش الذاكره ماركوس ميلير جو بونس دونك هادو الاخرين درناهم اون بارتناريا مع افريكاينا اللي هي واحد الجمعيه اللي كتكلف بلا موبيليتي دي زارتيست سود سود سيدير الى فنان مغربي بغى يمشي مثلا يمشي يلعب في لافريك دو سود ولا فنان من لافريك دو سود بغى يمشي يلعب في مصر هاد لاسوسياسيون كتعاونوا بلي بيي دافيون دونك سي دو لا موبيليتي سكي تري امبورطون حيت لي بيي دافيون في لافريك غاليين بزاف. هنا لا سال 36 ديال البولتيك دونك هنا كنديروا كونسيرات سمينا له 36 36 راه معروفه البافيون بسيكاتريك ديال الصفيطه دونك ما كيجيوها المسطين دونك سمينا 36 وان شاء الله نقدروا نبدلوا ليها السميه عم قاري شنو تسميوها 39 اييه المهم هنايا كنديروا كيما قلت لك ان دو كونسير باغ سيمين تقريبا دونك تقريبا كلهم كيكونوا عامرين تو ستيل دو ميوزيك زعما ما كنبقاوش غير في الروك ولا في الراب ولا في لا ميوزيك الكترونيك بعض المرات كاين جاز بعض المرات ميوزيك تراديسيونيل اوسي حيت كنهتموا بزاف بالتراث واخا كان بانوا مسطين شويه ولكن عندنا لا بعقلنا في الخدمه بعقلنا دوكو اون سي دو فيغ شويه الباتريمون ديالنا سواء قناوه الشيخات العيوط بحال هادشي هذا كنديروه حتى هو كنديروا بلوز جاز ولا الشباب اوجوردي بغاو يجيو لبولتاك لا اللي بغى يجي مرحبا به زعما كما قلت لك ديجا في لي ريبيتيسيون زعما ما كنميزوش بين الناس قد تجي تلقاي جروب ديال الروك كيما تجي تلقاي جروب ديال الشعبي ولا زعما ولا ديال الامداح ولا كاينين جروبات المهم ليسونسيال هو سيمي زعما على ديسبوزيسيون دي جون بور ريبيتي هذا هو الهدف الاول غراتويتمون لا ماشي غراتويتمون كاينين بيتيت بارتيسيباسيون سي فريمون با تري تري شير هي سيمبوليك 50 درهم الساعه تري بيان كيكون جروب فيه 6 7 الناس فهمتيني سا لو ريفيان با شير اون ساشون كو حنا خصنا ديما نجدوا الماتيريال خصنا فهمتي حيت ليكيبمون كياكل العصا دابا لي جون يفيان واش في الشباب كاينين هنا في الجمعيه سي دي مومبر كاينين في لاسوسياسيون كاين دي مومبر كاين دي سالاريي اوسي عندنا دابا اوني 12 سالاريي سكي ني با ريان سكي نورم Après, on a les bénévoles, on a beaucoup de bénévoles et de militants qui viennent donner un coup de main. Il y a un peu de tout. L'essentiel, c'est que les Brésilien, qui ont des qui depuis toujours d'ailleurs, c'est le boulevard بقى. C'est-à-dire الناس اللي كيجيو يعاونوا. ديما كنتحبس دابا par exemple هذا العام هذا عندنا لا 18e édition ديال الفيستيفال ديال البولفار. On fait pas que le boulevard d'ailleurs, on fait d'autres festivals aussi. ولكن البولفار درنا جوج مرات en 20 ans. D'accord. En 20 ans. c'est-à-dire العام غنديروا لا 18e édition ولكن سي لي 20 ans ديال البولفار والعام الجاي غنديروا العام من هنا عامين غنديروا لا 20e édition مي سا سا لا 22e او فيت لا 22e اني اول مره كتحبس سيتي كال اني والله ما عقلت اكزاكتومون جو كروك سيتي 2012 ولا 2011 وعلاش كنتحبس البولفار اون افي مشى لنا سبونسور وعلمونا معطلين دونك اون افي با لو طون دو تروفي زعما ماشي وعلاش كان مشى صافي مابقاش بغاو ولا كسا ديبون حيت كنت لي سبونسور بعض المرات كتسمع عندهم ان شونجمون استراتيجي اغلبيه الوقت هادشي اللي كيوقع ماشي ساهل زعما لي بينيفيس كون ديغاج سور البولوار سون ريانفيستي او بولتيك زعما ما كنخليو حتى حاجه ما تقدرش تخلي شي حاجه هي باسي زعما لا ما كاينش ولكن كنا كنشكروك وراحنا بخير هذا استوديو اورانج كل استوديو عنده اللون ديالو دونك عندنا استوديو بلو استوديو غير واستوديو اورانج الاورانج هو الكبير كنخدموا به التسجيل حيت عندنا اون ريجي كنسجلوا من لي جروب الكبار كيخدموا فيه بزاف لي جروب اللي فايتين السد الناس ولي ريزيدونس اللي كنديروا بزاف ديال الاقامات فنيين كل عام مع دي بارتناريا عندنا كيما قلت لك مع دي فيستيفال على برا دونك كاين فنانين مغاربه كيخدموا مع فنانين اسبانيين ولا فرنساويين ولا مغاربه بيناتهم اون بليزيور بروجي سيتي تري بروش اي سا بيان فيزيوني عندك مع لي دانسترومون واحد شويه كنعرف كلشي الانسترومون ولكن ما كنعرفش نلعب بهم لا ما كنعرفش نلعب انا ديجا درتي دي زاكتيفيتي شحال هادي انا كنت كندير مسرح انا بانوا لي لي زافيش في الدخله بغيتك تعاود لي على كل افيش ان بتي سوفونير عليها مرحبا اون يوا
لي زافيش ديال بولفار خليك تشرح لي كل واحد سوفينير ديالها. اول اديسيون 1996 الاولى 99 كان سميتو ترومبلان كان صغير. لو كونسيبت ديال البولفار بثلاث ايام وكل نهار ستيل سي ابارتير دو لا دوزيام اديسيون دو 2000. تري بيان. دونك تما اون اورغانيزي النهار الاول هيب هوب، النهار الثاني روك هارد روك، النهار الثالث فيزيون. من بعد زدنا النهار الرابع الخميس كنا بغينا نزيدو فيه لي ميوزيك الكترونيك ولكن المهم il n'y a pas assez encore de production باش نديروا un tremplin que pour la musique électronique. ولاش هاد لي زيماج ان بو لي زانيمو قليه كل عام وشاك اني عندنا واحد كيدير ان غرافيست اللي كيصايب لافيش. سي رارمون لو ميم. كاينين شي وحدين اللي داروا جوج، كاينين شي وحدين داروا اغلبيه داروا وحده اون افيش. خليك تشوفي ديكلاراسيون للشباب اللي كيتفرجوا اللي بغا يجي لبولتيك واللي بغا يجي للبولفار. بالنسبه للشباب اللي بغا يريبيتي ولا يتمرن مع الجروب ديالو يقدروا يجيو هنا للبولتيك. سينون البولفار ان شاء الله، البولفار في سبتمبر ان شاء الله. وإلا شفتوا شي واحد كيسبق في شي حيط في الدار البيضاء سيروا سلموا عليهم، راه الدراري ديالنا هادو سواء المغاربه سواء لي زيترونجي. المهم دو فاسون البولفار محلول للناس كاملين، سواء الفيستيفال سواء لي زيسباس اللي كنخدموا فيهم. اي بي فوالا واكروشيو لي جون. وشنو الراي ديالك على البرنامج بيضاوه ولا على تيلي ماروك؟ لا مزيان، انا اي حاجه فيها بيضاوه زوينه. سي بيان، ميرسي بوكو. وانتم اللي كتفرجوا نتمنى الحلقه تكون عجبتكم. اتري بيانتو، باي باي. بيضاوة يلي بيضاوة بيضاوة كيف حبكم يداوى. بيضاوة يلي بيضاوة بيضاوة كيف حبكم يداوى.